السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في القناة تاعنا رزقة plombier، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، والصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله تكونوا عقلتوا على الفيديو برك هذه الطريقة، خاطر ملي بديت نصور بهذه الطريقة كيما هكا. ها هي la radiateur كاملة finie، مريقلة، كلشي مريقلي، خاص غير البنتورة. البنتورة لا غالب تما حبست الحية، بقالنا غير chaudière. ما شاء الله، هاي كوزينة كي ولات، راديتور جاية مور الباب هايلة. هادي خرجناهم كاع الراديتور بزاف، قرنا 4 سنتيم الحيط باش يخدموا غاية. ب les rosaces تاع ال 20، اللي عنده problème ولا يخدم ب les rosaces تاع ال 20 ولا rallonge chromé تاع ال 5 ولا ال 4 سنتيمتر. الكوزينة ما شاء الله كي ولات، الحامي والبيغد، la vitesse، mélangeur هذا SLR ولا FLR؟ والله ماني عاقل. هذا SLR. Le vide cuisine مصومة مور الرخام ما ركبهاش، ركبتها انايا، لازم arrondir ويهودها شويه. هو الحامي يوصل. ما شاء الله. هاد تحت جاوني ال flexibles، درت لهم rallonge chromé. هذوك في ال original تاعه، ال siphon تاعها كي راكب، ما شاء الله قد ما جات شابه. يلا نعاود نخبط نديكم نظرة هات البنتورة، ان شاء الله يا ربي تكمل. حنا ركبناهم، يقلع غير رادياتير، يدير يجبد les rosaces. خدمنا بطريقة تاع يقدر يركب ومن بعد يقدر يجبد هاد ال rosaces تلعب، يجبدها، يلوي كلشي بالسكوش تاع هذيك تاع اللي يديروا به الاخر، ويبنتر، يدير l'enduit، يعاود يرجعها. تاع الديار نديرهم داخلين شويه على قد كيما مضاري يركبهم. هايلة ما شاء الله. Même حاجة simple، خرجت حاجة simple، كلشي simple خرج شباب ما شاء الله. تهلاو فينا. هاي قهوة الحاج عماد، هاي قهوة هذه مازال خاصها اللي جات عليه mamelots. ايه هنايا الدوش، دوش صغير، ها ولا دوش صغير، لان دوش صغيرة، دوشة صغيرة، دوشة صغيرة. كنا دايرين تاع ال colonne de douche، حساب تاع colonne de douche. هاي ال caniveau، même faïence شباب simple ما شاء الله. ها الخدمة ها مريقلة على الشريعة الإسلامية والقانون، على القانون، والحمد لله. كل واحد الضمير تاعه. بقات هذه نولي لها ال douche. ال douche مادام الضوء اللمبة عيانة. serviette هذه 1 mètre 80، normalement تولي 80، قال لك ما نبدلهاش خاطر شريها قديمة، وحنا كنا دايرين داك الحساب. هاي lavabo، tiroir تاعها ما شاء الله. هذه شوية شوية، ما كل واحد ولا بالطاقة تاعه. ها هنايا دوشة تاني صغيرة، قال لك نديرها bain douche، حنا كنا بندير colonne douche، مازال ما شراش. Deux robinets هنايا، حامي بارد. ال caniveau تاني جات في الوسط، زوج جابيات. هنا كنا دايرين séparation، ما دايرهاش ال maçon، تما لازم غادي يدير الرخامة دروك هنايا ومن بعد يحط عليها زداجة اللي تروح تولي. هنايا كاينه lave-mains، مازال ما شالهاش، خاص ال mélangeur تاعها مازال ما صاباش، دوك يركبه يجيبوه يركبوه. هنا distributeur ها تاع خطريفة 3 عقل، هذا الحامي كان زيادة دوك نبلعوه. حاشاكم toilette، la douchette هايلة. ما تخلوش هادي دايما، ما تخلوهاش طالعة، دايما هودوه، خفض الضغط. La chasse، robinet la chasse هايلة، la chasse tuyau هذا ما تكوفراش، درنا en cas يبغى يزيد يبني ما تكوفرا، بغات دير درقا ب faïence خلاه معليش. هنا تاني كاينه وحده هايله، خرجت شابه بال rosaces تاع ال vingt، هادو ركبناهم بسيليكون، تحط silicone transparent تدمرهم يدخلوا، صاي يطيح لك شابه. Décalage هذا كاع ينقلع، هذه تاني خارجه الحيط. ما شاء الله. هادو chapés في l'ancien modèle، chapés في l'ancien modèle، chapés تاع دروك تصنع شويه في النايا، هادو تاع الطليان vrai، هادو شراوهم قبل الوقت. هاي تاني خرجت شابه، هادو rosaces مانيش مركبهم حتى يبنتر. باكسي الروبيني، باكسي مع ال chapé مخلطين. بقات التركب تاع ال chaudière. حنا كنا دايرين chambre d'hiver، مازال لا غالب درنا غير شوبان بينما باش 3 شهور ولا 3 شهور كيف رجع عليه ربي يركب ال chaudière. ها ال distributeur الصغير، سيري وزير وركب صوالحك ما شاء الله، جات خدمة شابة عجبتني. ها هو الدوش تاع الحاج. هذه درناها متر وعشرين، طاحت متر وعشرين. هو ما سقسانيش، شرا direct، شرا direct، شرا العام اللي فات. تما ندبروا لها بيعه ونجيبو تاع 1 mètre 80، تاع 80. هاي la douche. حنا الطاقة كنا بنطلعوها الفوق، من عشان جابها تما. حنا صرت خال التقني، بصح رقلناه، بدلنا غير المراية. جات شاب هذه، جات شابه المراية تاعها. ايه لا، سيليكون يقع على تشب باش من حامي بارد. ما شاء الله، هذه شابه قجوره. ايه، هو قال لي حلها، تتحل كيما يدبر راسه. هاي هاي لا toilette anglaise. هذه ثاني حاجة شابه. la chasse تاعها، robinet la chasse، ها la douche تاعها. وهنا درنا هذه SLR، وقيله SLR، ديك colonne de douche تاع SLR. تقلب من هذه تزير، هذه ستير هكا. إيه، هذه تزير الاخر ال tige باش يطلع ويهود، وهذه تقلب robinet multivoies، تقلب ما بين هذه كولون وهذه، طلع وركب. فوق فيها clapet، اللي بغى يقلعه يقلعه باش ما يصركش problème. وما حامي طابخ. هذه الشابة ما شاء الله. ثاني كاين séparation ما ندارتش. هاي لا، ما شاء الله، حاجة شابة. جات décalée بصح شباب. شوفوا شكون عيط. هاي ما شاء الله، حاجة شابة. ايوا، هذه هي الدنيا، كلشي. هذه ثاني مازالها راكبه، هاي ثاني راكبه، بصح هذه يقلعهم البنتر ويبنتر، وبعدين نعاودو نجيو كي نركبو chaudière، نعاودو نديرو les essais تاعنا. les essais تاعنا تخرج، نرجعو الخدمة، السلعة اللي بقات اللي ما خدمناش فيها، والسلعه اللي غادي نخدمو بها الخطرة الجاية ندسوها. هذا هو النظام العمل تاعنا، هذه هي طريقه. الحمد لله، ما شاء الله. تعيا يعيا يعيا. احنا نسعفو مول السكنة، يعني نخدمو وما يجي نسعفو مول السكنة خويا، كيما بغا نديرو له، كيما حابة نديرو له. هي الخدام يخدم وما يجيش كيما مول السكنة. هذه هي، جات شابه. تحياتنا كاع الناس وهران. هذا تاع وهران الجزء الثاني، لا تعقلوا عليه. تكون ندير لكم الجزء الاول في الرابط في الوصف، ولا يخرج لكم الفوق هنا الفوق. ما شاء الله والحمد لله على كل شيء. سيليكو كنا مازال ما نقيناهاش، حسبوني خليتها ولا c'est normal. إيه، نهضر مع روحي ما نتاعي. او distributeur تاع الشوفاج هنايا، هنا كاين اللامبه تشعل. هاي distributeur تاع الشوفاج تاع ولا درناه هنايا في ال débarras، مازال ما شاء الله نطلقوا فيه الماء ان شاء الله على كتاب ربي. وهذيك غادي الروبيني تاع ال machine à laver، هاي لا ماهيش باين حلا، غادي يشمخ الارض. هاي لا نور لكم. هذا ثاني درناه منا، كون يبغى يزيد يطلع ثاني يطلع منا. حساباتنا درناهم ما باش واحد يخمم على المستقبل. حنا نديرو سيولي ماني خاسر والو، جوج متر تاع tuyau نديرهم نطلعهم، ماني خاسر والو. راني عارف بلي ماشي نعيش قرن، بصح هذه هي. هنايا الجماعة احنا كي نتفاهموا مع السيد نجيو نهضروا معاه، شبا دير شبا دير شبا دير، باش نديرو حساباتنا. انا سبابين نديرهم 11 سنتيم 10 سنتيم في l'applique. Colonne de douche نديرها ثاني 11 سنتيم باش نديرها les côtes femelles ونركب فيها ال flexible. كي تبحر لك وما تحركش تاع ال mélangeur، نعطيكم حل شباب، يدير لها هذا ال bain douche صغير ولا الدوش صغيرة وتركبها فيها، زعما ما تبانش bain douche هي صغيرة. هما يقولوا تاع تواليت، غير يفهموا عليك. العلماء الذرة يبغوا يفهموا، بصح حنا تخرج شابه. هايلة. هاي هذه تاع الدوش، قادر نديرها في الدوش، نقلع لها la douchette هذه pistolet ونديرها الدوش، خرجت فيها 4 سنتيم. ولا كاين واحد les appliques خرجوا جدد، دوك ندير لكم عليهم فيديو، مازال ما لحقوش العلماء تاعنا، مازال ما لحقوهمش. تاع الذرة تخدم بال 11 centimes normal. وكاين واحد l'applique تخرج ديك الصفرة هذيك اللي نحوس لكم عليها تاع ال mélangeur، بصح هي تجي شغل جاية جنب. روحوا لا ما كاش كاع، روحوا لعلي بابا كوموندوها شنو خدمتها للدار عادي، زعما ما تعيوش رواحكم ولا. ربي تاع ال mélangeur، تاع ال mélangeur والرام تاع ال mélangeur مانيش عارف وين دايرهم كاع. وين درت الصوالح اللي قلت لك دخلهم للكوزينه، ما تقيسهمليش في الارض. قالت لي الربوشي الارض هذا معفرت هذا. وين داير؟ تجي mamelon جهة منا 15 ومنا 20، يجي داير كيما هكا جابد رايح هاك الحيط وخارج، يجبد لك 3 سنتيمتر 3 سنتيمتر، والرصاص تركب غاية وكاع، جبد لك 2.5، الرصاص تجي كبيرة على هذه شوية، تخرج لك غاية، يجي كيما هكا داير ما بين الثقبه هذه والثقبه هذه، تجي هنا تخرج لك غاية، ويريقل لك ال mélangeur طيح لك نيشان. مانيش عارف ما لقيتهمش، كنت حبات هنايا. هذه هي الخدمة ما شاء الله. كاش استفسار ولا سقسوا علقوا عليا في التعليقات. وهذه هي الطريقة تاع الهضرة تاعي، اللي ما عجبتهاش خويا مرحبا به، واللي عجبته مرحبا به. انا نهضر كيما هكا، الطريقة تاعي كيما ما نزيد فيها مول، في الطريقة اللي نهضر بها مع الناس نهضر بها معاك. هذه هي الفيديو. Cerveau ولا كاش واحد خاصة cerveau mémoire تاعها محروقة، راني هنا، عيطوا لي برك نعطيكم مجانا. الكبله غير هذا cerveau صحيح، غير mémoire مشوطه. هذه هي. وكاش استفسار ولا يتصل بينا، ما كاش مشكل، بالخدمة ولا بلا خدمة. حنا ما راني لا بغضي ما نحسد ما حوس على واحد زيادة، ما خاصني لا شهره ما والو خويا، كلشي بالمكتوب، انا نامن كلشي بالمكتوب، والله يسهل عليك. هذه هي الدنيا، وربي يحفظكم. ما تنسوش ديروا لنا abonner وتفعيل الجرس، وتهلاو في بعضكم.